السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على نبينا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي، وموفقين لا في العمل ديالكم ولا في الحياة ديالكم ولا مع الاصدقاء ديالكم ولا حتى داخل هذه القناه، قناة كريمة للخياطه. تبارك الله عليكم والهلا يخطيكم. كملت هذا القميص وبغيت نتشاركو مع خوتي وخواتاتي، وكاين قميص اخر اللي فايت شاركت معكم، زدت ليه واحد الاضافة اللي غادي نشوفوها اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو. هذا هو العمل اللي قمت به، وهذا هو ال col العنق ديالنا، وهاد الرشمه مطلوبه بزاف، كيطلبوها في هاد المنطقة اللي انا ساكنة فيها، كيطلبوها بزاف، اللي كتجي هي رائعة كيف كتشوفوا، كوزة في قلب كوزة، وفيها ديك الشميشه وفيها دوك العقيقات والكميمات كيف كتشوفوا، بيد ديال البراد. وهذا نص طوق كيف كتشوفوا، راه نص طوق. وهذه الكورميطه اللي هابطة في الوسط ديالها، هابطة حتى لتحت بالكورميطه لان مسدود القفطان مسدود، والجنيبات فيهم الملاقيه ديالت واحد. وهذا هو القفطان اللي ساليت وبغيت نتشاركو مع خوتي وخواتاتي، وكنعتذر من الاخوات الا ما كنسجلش، لان ملي كتكون عندي الخدمة. هذه هو الدرس الملاقيه ديال واحد اللي ملاقيه كلها، ملي كتكون عندي الخدمة، لانه هو الحاجة الوحيدة اللي كان هو المدخل الوحيد اللي عندي، ما عنديش شي شهرية او لا شي مدخول اخر من غير هاد الخدمة، لان ملي كتكون عندي الخدمة كنعطيها كل الوقت ديالها باش تمشي للزبونه والكليانه ديالتي في الوقت ديالها، باش هكا ما كنخسرهاش. غندوزو للعمل الثاني اللي فايت تشاركت معكم وفايت نزلت الفيديو دياله، لان زدت عليه غير واحد الاضافة. هذا القفطان هو هذا اللي كنتو شفتو معايا، زدت عليه هذا السلهام اللي كيتحط من الفوق، هانتوما اللي درت فيه نفس الرشمه. هذا هو السلهام، هانتوما كي كتشوفوا هذه هي اليديه منين كتجي هكا، منين كيتلبس كتخرج هاد اليديه بحال هكا. هانتوما كي كتشوفوا هاد السليهم هذا النص ديالو كيجي من الفوق، كتجي اللبسه ديالته رائعة، وكيتلبسوا حتى مع السراول الجين هكا، لا كنتي لابسه القويميجه وسروال الجين وكتلبس من الفوق، لان كيجي رائع. وحتى في اللور في الظهر ديالو، ها هو اعتذر، في الظهر ديالو حتى هو درت ليه هاد الرشمه هادي، هذا في الظهر ديال داك السلهام، لان هو النص جا في النص ديال القفطان اللي عطاه واحد الاناقة وعطاه واحد الجمالية. هذه هي الاضافة اللي زدت عليه هاد السليهم من الفوق. لا كتقول الثوب شايط شايط، لما لا ما تستغلوا في شي حويجات اللي هما زوينين اللي جا رائع. هذا هو القفطان السليهم ديالتنا. هنا ملي كيتلبس كتجي بحال هذا الشكل هكا اللي هو جا رائع. كنتمنى هاد الاعمال اللي كنقوم بها تنال الاعجاب ديالكم، واستسمح لعدم التسجيل، لان قلت لكم هذا هو المدخل الوحيد ديالي، لان كتعرفوا الانسان ملي كيكون بوحديته مع الله سبحانه وتعالى كتكون عنده المسؤولية كثيرة، ملي كتدخلوا الخدمة كيعطيها كل الوقت ديالها، باش هكا ما نتحاشمش مع الكليان وكتمشي الخدمة في الوقت ديالها. هذه هي الاضافة اللي ضفت على هاد القفطان، السليهم ديالو من الفوق اللي غيتلبس. وهذه الجوهرة اللي كملت، وان شاء الله عندي الخدمة الحاجة اللي كملتها غادي نتشاركها مع خوتي كيف ما العادة. ومرة اخرى شكرا لكم على التفاعل ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم، وكنتمنى لكم كل الخير وكل التوفيق وكل ما كترجوا من الله سبحانه وتعالى يوفقكم ليه الله سبحانه وتعالى، ويا ميسر الامور يسر امورنا، والله يفرجها كما فرجها على الحبيب رسول الله. خوتي خواتاتي ما سخيتش بكم، الى اللقاء في عمل اخر ان شاء الله. منين نكملوا غادي نتشاركوا مع خوتي وخواتاتي، وما تنسوش اختكم كريمة من تفعيل الجرس ومن abonner ومن التعليقات ديالكم، والله يجازيكم بخير والله يكثر خيركم، وكنتمنى لكم دائما كل خير. اللي كنتمناه لنفسي كنتمناه لخوتي وحبابي والاصحاب ديالي والاصدقاء ديالي.